السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، بدينا اليوم. جبت لكم حساء دافي حامي مليح لهاد الزكام، لهاد la grippe الموسميه، puisque رانا في الشتاء والبرد وكاع. هذا حساء مفيد صحي مليء بالفيتامينات كما راكم تشوفوا خواتاتي. هذه هي الوصفة ونبدو على بركة الله. نبدو هنا عندنا البصل، كمية مليحة تاع بصل parce que البصل antibiotique. ديري كمية البصل وزيدي معاه les morceaux تاع الدجاج. هنا تاني الدجاج مفيد la grippe. ديروهم قلوهم غايه، قلي داك البصل غاية حتى يتعسل باش يطلق هذاك الماء تاعه وتجيك la soupe حلوة وبنينه. المهم قليهم غاية وروحي زيدي لها الخضره. الخضرة هنا شا عندي؟ انا عندي les carottes، الجزر، عندي القرع الاحمر، كابويه حمراء، عندي هنايا تاني des morceaux شوية تاع اللفت هذاك المدور الحلو. تعرفوا كاع خواتاتي بلي اللفت مليح للكحه تاني. وعندي حبه بطاطا والطماطم. انا هنا ما درتش، تبقى اختيارية، اللي تبغي دير الطماطم دير، انا مهم ما درتش الطماطم. وديروا واحد الربعه ولا خمسة تاع فصوص تاع الثوم، هنا الثوم تاني antibiotique. وزيدي معاها ربطه صغيرة تاع كرافس، هذا مكان. ومرقيها بالماء وخليها طيب على un petit feu، ما تزيدي لهاش النار، خلي ديك الخضرة غير بشوية طيب وتطلق بنتها. والله يجي حساء ولا اروع، جربوه خواتاتي. كيما راكي تشوفي اختي، وتزيدي نص مغرف تاع ملح، الملح حسب الذوق، وتغطيها وتخليها طيب à petit feu. هذه هي كيما راكي تشوفي اختي. هنا الحساء تاعي طاب. هنا عندك هذه شوية تاع حبه حلاوة تاني اختيارية، انا نبغيها parce que la soupe تاعي كي ندير لها هذيك حبه حلاوة تجيني حلوة وبنينه. هذا مكان. وكي طيب كتبي le bras mixeur تاعك وميكسيها. هذا هو الحساء خواتاتي. واللي تبغي تزيد فرماج، اللي تبغي تزيد حاجة، كل واحد على حسب الذوق. انا هنا الزوج تاعي والاطفال ما يبغوش الفرماج في الحساء، وانا تاني نفضله هكا يقعد صحي، غير الخضر، غير الخضر 100%. وهذاك اللحم تاني، هذاك الدجاج، على بالكم خواتاتي بلي الدجاج مليح la grippe تاني مع الخضر. هذه هي الوصفة، ان شاء الله تكون عجبتكم. ملاحظة خواتاتي، كي تبغوا تميكسو la soupe ما تنسوش باش تقلعوا ديك الربطه تاع الكرافس، وما ديروا فيه لا les épices لا والو، خلوه صحي. والله ما شاء الله يجي واحد الحساء ولا اروع. جربوا خواتاتي ما تندموش عليه. مهم خليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. تهلاو في رواحكم خواتاتي، مع السلامة.